عبالك باللي براد بيت ويحشم يدخل الدخلة هذه. صح، انتي علاه راكي تضحكي؟ نعرف واحد شخصية يدخل ب les gardes corps، ما يدخلش بالبنات معاه، الا اذا كان داخل discothèque، هذيك حاجة واحدة اخرى. هذه دارت له هاك، تفضل، تبان تقول اعطيني 2000. صح، او يشوف فيها، هاي تشوف فيه، او يشوف فيها، هاي تشوف فيه، او يشوف فيها، هاك تشوفوا فيا. صح، راهم كملوا العرض دركا، راهم يتصوروا معاه les fans ومن نارك فاهم. هي غيرت، هاي رايحة، هاو دوك يتبعها. بصح لازم وحدة تحبسو تصور معاه. يا ودي توم كروز ولا براد بيت، ما فهمنا والو احنا، شكون هذا؟ نزيد معاك وحدة. هاي ما اشتاتش، راحت. انت ثاني تحوس تصور معاها؟ معليش، هيا روح برك، نديرولك خاطرك. OK، حس بيك، خطيوني برك. هي روحوا روحوا روحوا، خطيوني برك، خلوني نتبعها. ما لحقش عليها، ما لحقش عليها. ولا غير تبعها خاوتي، مسلسل تركي محينك. قول لها اعطيني ال numéro. ليش ما عنديش نكتب لك؟ عنداش وين نكتب لك، ما عنداش. ولا غير طيش لها التليفون اخوتي، هاكي اكتبي فيه. مهبولة دا عنابة بابا ابا بابا، براكا لها الطريق. والله غير براكا لها الطريق خاوتي، داها معاه. طورنا ولا غير لاباس. سمانة كي تعجبني وحدة في الطريق نبراكي لها الطريق، هادي شيء. شحال نعيشو؟ هاي ركبت معاه. لا غير عطالها حبة خاوتي، لا غير عطالها حبة، على بالك. ما دير لي والو. قالت له خي ما دير لي والو. شو عطالها حبة Doliprane، شو ما على بالهاش هي وش هي الحبة هذه. ايش راكي مع امكاب؟ عندك ما عندي بابا. وانا من اليوم تاعك انت وحدك. تعرف عليها عنده 25 ثانية، قال أنا من اليوم تاعك وحدك. يعني عجبتك، لازم تبروفي لي روحك. قالت له لازم تبروفي لي روحك. نبروفي لك. هاي. دوك نمد لك حاجة خير من تاع مقبل. جاب لها غبرة. حاجة هايلة، حاجة. جاب لها غبرة تسني فيها خاوتي. منك بصح ناويني الحلالة؟ ناويك الحلال، باش تحبي نحلف لك؟ ناويك الحلال. زعما منك بصح ناويني الحلالة. سيد عرفها عنده ربع ساعة، قالت له ناويني الحلال.